السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ كنشكركم مرة اخرى. الله يدخل علينا هاد السنة بالخير والرزق وطول العمر، ويا ربي كل واحد ما كيتمنى يرحمنا يا ربي بالشتا. نيت راه الجو ديال الشتا اليوم. بغيت نهضر لكم على انا في حي شماعو، هاد الرومبا ديال حي شماعو ها هي كما كتشوفوا، حتى هي يعاودوها يصايبوها يصلحوها ويديروا تهيئة. والطريق قنيطره اللي جات بسلا قنيطره فيها ثلاثة المسارات، ثلاثة كيديو ثلاثة كيجيبو، حتى هي راه صايبوها صلحوها وقادوها، ولات زوينة يعني ولات غزاله كما كتشوفوا. كلشي كيبان لكم الصورة يعني واضحة، وحتى الناس اللي غادا في الطريق غادا مرتاحين. وكنشكر الناس اللي كيديروا واحد المجهود كبير مرة اخرى، اللي كيشتغلوا في هاد المشاريع اللي شادين هاد المشاريع ما شاء الله عليهم حتى هما كنشكرهم. يعني واخا الشكر في الحق قليل فيهم، كيديروا واحد المجهود كبير باش يخليو المواطنين غاديين مرتاحين وفي السياقه كما كتشوفوا. يعني ما شاء الله راه بحال l'autoroute هذه كتسمى. شوف هذه طريق قنيطره كي ولات. اما بالنسبة للمسارات بصفة عامة ديال مدينة سلا، يعني يديروا لهم تهيئة، غتولي المسارات ديال الطرقات او المسارات كلهم غيصلحوهم ويقادوهم. كما اللي دخلوا في القناة راه غيشوفوا الفيديوهات اللي صيفت، يعني الاصلاحات غيصلحوا الطرق كاملين، هو تولي يديروا لهم تهيئة من بدا وجديد. وكاين شي بلايص يعني مصلوحين ما عندهم علاش يعاودوهم، كاين شي بلايص خصهم يتعاودوا في الحقيقة. وكنشكر الناس اللي في هذاك مرة اخرى اللي شادين هذا ال projet هذا، كنشكرهم كل قلبي، وكنطلب الله يكون حتى نتوما هذا الفيديو خفيف على قلبكم، والله يرحمنا يا ربي من شي شتيوه، والله يعطينا على قد النفع. وشكرا لكم نتوما بزاف.